السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لي سيركوي ا كورون التيرناتيف. دونك ديجا شفنا لي سيركوي ا كورون كونتينيو، خدينا دي نوسيون دو باز théorème de Thévenin, l'enfant, superposition, comment on calcule les puissances, les courants, diviseur de tension. Donc, avec chacun, la base. Ok? Donc, d'abord, on va les circuits à courant alternatif. Quel est le farc? Bien sûr, on va au chapitre 0, les nombres complexes. Les nombres complexes, très importants. On va نشوفوا من بعد. داكشي غنديروا واحد الرابيل، نديروا واحد الفيديو، نعطي فيه الحوايج اللي مهمين هنايا اللي غادي نستعملوهم. بيان سور غادي نشوفوا من بعد الكاركتيرستيك ديال اون سينيسويدا داك سينيسويدا اللي جا بروفا ديال بحال هكا وداز، حنا خصنا نعرفوا منين جا واحد سكون ابل لالتيرناتور. كيفاش يخدم الالتيرناتور على الاندكسيون الكترومغنيتيك، ما كاينش مشكل بعدا حتى هي. دونك نعرفوا كيفاش لا فالور ماكسيمال، لا فالور افيكاس، لا فريكونس، لا بيريود، كومون كالكولي لا فالور كريت ا كريت، لي ديفينيسيون. باش مثلا في اكزيرسيس ملي يعطيك عندنا واحد لو سينيال عنده واحد لا فالور كريت ا كريت، تعرف لا فالور كريت ا كريت، لا فالور افيكاس تعرفها، لا فالور ماكسيمال تعرفها، بزاف ديال الحوايج، لا فالور موين، كلشي. ننتقلوا لي كومبوزون رياكتيف et leurs caractéristiques. Bien sûr, avec les composants réactifs, c'est deux choses. La bobine et le condensateur, en général, je vous dis, t'inquiète pas. On va les circuits RN en série en parallèle, RC en série en parallèle, RLC. C'est aussi sous forme des exercices. Les mêmes questions qui sont par exemple pour RLS, RC et RLC, ولكن كاين شي حوايج خصكم تعرفوا. moi نحاول ابليكيو الخوي ديالنا مزيان في لي بويسون ديالنا. هادشي كلشي كيتعاود تقريبا. هادشي ان شاء الله في التريفازي غتلقاو هادشي كامل ديال لا باز تريفازي. لا باز ديالو هو المونوفازي، والمونوفازي راه كنخدم في الريجيم سينيسويدال او الريجيم بيرمانون. داكوغ. دونك غادي نشوفوا لي دياغرام فيكتوريين دامبيدونس اي بويسونس. شنو هادشي هذا؟ ملي كتكون عندي واحد ديجا شفنا ملي كتكون عندي واحد لا ريزيستونس، ممكن كنحسب لا ريزيستونس ايكيفالون، هادي اون سيري هادي زائد هادي اون باراليل دوطخ فورميل. لكن دابا الا عندي واحد لو سيركوي فيه اون ريزيستونس اي اون بوبين، بيان سور حنا كنعرفو كاملين اللي غادي نشوفو هادشي بعد. دابا غير كندير واحد لانتروداكسيون اون جينيرال. لا بوبين في لي سيركوي ا كورون التيرناتيف كتكاركتيريزا سو فورم دون ريزيستونس فاريابل اون فونكسيون دو لا فريكونس. يعني انا ملي كنفاري لا فريكونس اوتوماتيكمون ديك كتسمى لا رياكتونس اندكتيف. أنا عندي une bobine, la réactance inductive. Il y a un condensateur, la réactance capacitive. Donc هاد الجوج هادو ملي كنخدمو في لي سيركوي ا كورون التيرناتيف اش كيطرا؟ كيوليو كيتكاركتيريزاو سو فورم دون ريزيستونس فاريابل اون فونكسيون دو لا فريكونس. مزيان. دابا الا انا عندي ريزيستونس وعندي بوبين، واش نقدر ندير راسون بيناتهم ريزيستونس ايكيفالون؟ اولا ملي كيكون عندي دوز إيليمون كي ديفيرون كنسميوها لامبيدونس. اوكي، كنسميوها لامبيدونس. هادشي علاش انا قلت diagramme vectoriel d'impédance et aussi la puissance. Bien sûr, on a la résistance, c'est-à-dire la puissance active. D'abord, on a des composants réactifs. Donc, je voulais dire ce qu'on appelle la puissance réactive. Donc, il y a des calculs pour ça. On a la puissance réactive, on a la puissance apparente, la formule et le diagramme de Frémont est très important de les phaser. Très important pour l'étude des transformateurs. دونك هذا مهم بزاف. حاليا في المونوفازي غادي نخدمو به، ولكن ماشي بحال في التريفازي ان شاء الله. كنكالكوليو دي طونسيون، دي كورون، دي ديفازاج ايتترا. وغادي نكملو اولا غادي نديرو لا كونكلوزيون ديالنا لا ريزونونس دو سيركوي RLC. بيان سور هادشي هذا راه ماشي هو كلشي، هادي راه غير باش نحاولو نجدو دي فورميل. ما بغيتش نجي نعطيك الفورميل ضروري خصني نعطيك واحد الكور، واحد الصومير عادي غنجبدو هنا فين غتشد كلشي. هادي هي لا باز. دابا داكشي اللي شفنا في الكورون كونتينيو لا باز اللي غنشوفو دابا. لا باز من بعد ملي غندخلو على لابليكاسيون، ندخلو على موديل سميتو مثلا لاناليز دي سيركوي الكتريك. دونك ما كتبقاش تقول لي لا عطيني التيرناتيف عطيني كونتينيو، لا كتولي خصك اناليز عندك واحد السيركوي كونتيني دي ريزيستونس، دي بوبين، دي كوندونساتور، دي موتور، دي يعني داكشي كامل غادي نشوفوه. وانت خصك تعرف تاناليزي انطلاقا مناش؟ انطلاقا من داك لي نوسيون دو باز اللي شفنا واللي غنشوفو. دونك انا تنبدا ا زيرو، وان
شاء الله A جوسكا زد. حنا غاديين هاد لا ريزونونس دو سيركوي انا عطينا واحد ديفينيسيون بسيطه. شنو قلنا ان لو كوندونساتور في لي سيركوي ا كورون التيرناتيف كيتكاركتيزا بون ريزيستانس تتفاري اون فونكسيون دو لا فريكونس. اوسي لا بوبين الا خدينا واحد السيركوي ار ال سي ال مزيان، عندنا واحد جينيراتور واحد جي بي اف عنده واحد الفريكونس فاريابل كنفاري لا فريكونس. بيان سور واحد الوقيته غادي نطيح فواحد لا فريكونس سبيسيفيك باش تكون عندي لا رياكتونس اندكتيف ايكال لا رياكتونس كاباسيتيف. لا فالور نقدروا نسميوها لا فالور ديال لا ريزيستانس ديال الكوندونساتور ايكال لا بوبين. تما كنطيح في الريزونانس. هاد الريزونانس شنو كيتكريا؟ كيتكريا عندي سكون ابل ان فيلتر باس بوند. شنو هو الفيلتر باس بوند؟ هاد الفيلتر باس بوند بارمي لي زابليكاسيون ديالو مثلا انا عندي واحد لو كورون عنده واحد لا فريكونس معينه اون فريكونس سبيسيفيك، بغيت غير داك السينيال اللي عنده ديك الفريكونس هو اللي يدوز، كنستعمل ان فيلتر باس بوند. قل منه ما يدوش وكثر منه ما يدوش. غنشوفوا هادشي هذا كومون كالكولي لا لارجور الفريكونس اف 1 اف 2 لا ريلاسيون تو سا الفاكتور دو كاليتي. دونك هادشي اللي غادي نشوفو. غادي نحاول تكون لا فورماسيون كوندونسي شويه لان الوقت ما كاينش باش نتاخذ بزاف ديال الحوايج. بغينا نشوفوا ان شاء الله السيمي كونديكتور، بغينا خصنا نتحركوا شويه، بغينا نشوفوا بزاف ديال الحوايج ان شاء الله. نتمنى الله التوفيق والسلام عليكم ورحمه الله.